السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم يحمينا ويسعدكم يسعدنا ويوفقكم ويوفقنا، قولوا امين. ويرزقنا ويرزقكم يديم نعمه علينا وعليكم، قولوا امين ان شاء الله. فهلا رجعت لكم بحلقة جديدة. انا بقى شفت ودقت الشوى العماني هذا، يا سادة يا كرام، بيساووه بالاعياد طبعا، خروف بدهنوه بتوابل خصوصية معينة، بعدين بيطبروه تحت ارض بجورة على جمر تبع الحطب. بيستخدموا شجر السمر، له ريحة حلوة وبيعطي طعم طيب للحم. فبيحطوه هذا بعد ما يدهنوه بالتوابل الخصوصية المعينة تبعهم، بيحطوه بالجورة لشي 24 ساعة لثاني يوم لحتى يطلعوه من الجورة، ويحطوه على صحن أو صينية فيها رز وياكلوه وياكلوا أصابيع وراه. كثير طيب هذا. فقلت لحالي ليه أشارككم فيه، بس أنا ما عندي لا جورة ولا في عيد اليوم، فقلت لحالي أنا أساويه، بس بدي أحطه بالإنستنت بات، طنجرة البخار الكهربائية هاي الخصوصية، هي السبيشال يعني. وبدي أحطه على السلو كوكر لحوالي 12 ساعة. فشلون بدنا نساويه؟ مثل ما قلت لكم، بدنا نحضر أهم شيء التتبيلة. متى ما حضرنا التتبيلة خلاص مشي الحال. عندكم جورة تحت الأرض أو تحفروا جورة تحت الأرض احفروا، بس اوعكم ها من خطوط الغاز والكهرباء والمي، اوعكم ها انتبهوا. اما انا ما عندي هالجوره، فحنساويها مثل ما قلت لكم بالطنجره. فهلا حنشارككم بالوصفه. بالنسبه للخلطه، الخلطه هي شايفين كثير مقادير كثيره. فبدكم الفلفل الحد، هذا فلفل حد، بدكم قد ما بدكم تكتروا كمان بصير. انا هي معلقتين كبار. عنا القرنفل معلقه صغيره، عنا القرفه معلقه صغيره، عنا ملح معلقتين لثلاثه على حسب قديش كميه اللحم اللي عندكم، عنا كركم معلقه صغيره، عنا بابريكا معلقه صغيره، عنا توم معلقه معلقتين ثلاثه، قد ما بدكم توم حطوا توم. بدكم تازه يعني بدكم تدقوه وتخلطوه مع الخلطه، او بودره مثل هذا اللي عندي انا. بدكم كمون كمان معلقه كبيره، وبدكم كزبره يابسه معلقه كبيره، معها بيجي فلفل او بهارات. وبدكم تمر الهندي، هذا بيجي معجون، هذا بدنا منه معلقتين ثلاثه نخلطهم مع الخلطه هاي. وبدنا طبعا خل، بدكم خل تفاح، انا عندي خل عادي بصير. بدكم شويه زيت وشويه حمض، هدول بدنا نخلطهم مع بعضهم كلهم هالتوابل هاي لحتى يطلع معنا مثل هالخلطه. هي انا سويت هالخلطه وهيك بيطلع قوامها، يعني سميكه، مو ريقه اعكنها، سميكه هيك تطلع. فبدنا هالخلطه هاي ندهن فيها اللحم. هاي عندي انا لام شانك موزات، لحم موزات مع عظمه، بلبس كفوف وبدهن موزات هدول بهالخلطه هاي، وبخليها يعني 3 4 ساعات من ساعات لثاني يوم بيمشي الحال. هاي لبسنا كفوف، وهي عندنا اللحمه بعد ما نشفناها طبعا بمحرمه، فبندهنها منيح. اذا كان اللحمه سميكه الافضل انه بسكينه تعملوا شقوق باللحمه مشان يفوت البهارات لجواتها. شايفين شلون؟ هي ما كثير سميكه اللحمه، فهي ماشي حالنا هلا. ندهنها منيح. بدنا نحطها بالبراد، هي بنغطيها ونحطها بالبراد لثاني يوم اذا بتقدروا، اذا ماكم مستعجلين. اذا ما عندكم صبر كثير شي ساعتين ثلاثه بالبراد. بس على كل يعني حتى تصير بدكم تحطوها بالطنجره البطيئه السلو كوكر مثل ما قلت لكم 12 ساعه. فيعني ما حتقدروا تاكلوها نفس اليوم، بدكم تخلطوها قبل بليله، بعدين تحطوها بالسلو كوكر من الصبح على بعد صلاة الصبح هيك لوقت العشاء. بدكم تصبروا. في بعمان بيحطوها مثل ما قلت لكم تحت الارض ليوم يومين، بيحطوا اللحمه. عرفت شلون؟ وشغله فظيعه بلكم، يعني اذا واحد راح ممكن على عمان بيشوف هالشغله هي فظيعه، لا تروحوها عليكم يعني، اذا بصح لكم دوقوها كثير طيبه. في منها يعني في منها بالاردن، في منها بالشام، في منها بالمكسيك، في منها محلات كثير بيساوي هالشغلات هيك طريقه، انه بيحطوا اللحم تحت الارض بيطمروه مع الجمر مشان يستوي على مهله. يعني انا شفتها بعده بلدان.
بس نحن لا عنا جورة ولا عنا رمل نروح نحط فيها ونغطي فيها. إذا رحنا إن شاء الله على عمان نعمل لكم بنصور هنيك، بنجيب خروف ونساويه إن شاء الله. ادعونا نروح على عمان. شايفين هلا خلصنا. إذا عندكم لحمة أكثر بتستخدموا هاي، بما أنتم شفتونا حطينا الكفوف فيها واستخدمناها بين اللحمة كذا، هي ما عاد تستخدم مرة ثانية خلاص، إلا إذا بدكم سوا يعني اللحمة كمان بنفس اليوم أو شيء. يلا هلا بشنا على البراد لتاني يوم وصبح بكير إن شاء الله بنفيق بنحطهم طنجرة الطبخ البطيئة. بس وين على البكير على صلاة الصبح، صلاة الصبح حطينا سلة سفل الطنجرة هي مع الانسنت بات، نحط اللحمة عليها لابسين كفوف. هلا بنشعلها على السلو كوكر، يعني الطبخ البطيء 12 ساعة، تكون جاهزة على العشاء إن شاء الله. 12 ساعة. قول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على النبي ونصبر لبعد 12 ساعة إن شاء الله. وحطيت بالطنجرة قبل ما أغطيها حطيت ربع كاسة مي بالسفل تحت اللحمات. بعد 12 ساعة فتحناها، شوفوا ما أحلاها شو صارين، رايحين نيفا إن شاء الله. هلا هدول بالملقط ناخذهم نشعل عنا الفرن على 500 على الرف الفوقاني، بدي أحطهم عشان يتأمروا لهم شي 5 دقايق قبل ما أحطهم على الزيت. رايحين نيفا ندير بالكم عليهم. ماي هر اللحمة منهم. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بشنا على الفرن. هلا هون شاعلين الفرن من فوق بس ل3 دقايق ل5 دقايق. هون هدول سخنين كثير، حطهم على وش الرزات. يا سلام ويا سلام. ليك اللحمة عم تشرشر. شوفوا ليك اللحمة عم تنزل لحالها. الله يديم نعمه، قولوا امين. هاي واحدة ثانية كمان هون نحطها. يا سلام ويا سلام. ان شاء الله جربوها بيكم تعجبكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. احلى لحم غنم على طريقة ابو مالك بتوابل الشوا العمانية. وكل عام وانتم بخير ان شاء الله اذا سويتوها بالعيد، وادعونا ان شاء الله ناكلها هنيك بعمان ان شاء الله يا رب مع الاهل والاحباب والاصحاب على الطريقة الاصلية العمانية. قولوا امين.